يريد إعدام النظام، الشعب يريد إعدام النظام، الشعب يريد. ليش خايفين؟ الله معنا. ليش خايفين؟ الله معنا. ليش خايفين؟ الله معنا. ليش خايفين؟ الله معنا. ليش؟ وين زلمة الميادين؟